تاع المنزه neuf. نشوفوا يلي فما برشا des terrains كيف ما هذا، donc مانيش قاعدين نستغلوا فيهم. ما عندناش، عندنا manque تاع des espaces verts، عندنا manque تاع des espaces معناها وين نجموا نتفاعلوا مع بعضنا. Donc كيف تشوفوا لازمنا espace هكا نعملوا فيه شوية défoulement، شوية jogging، شوية هكا sport. قلق كبير. اولا الساعة كانت كلها نفايات، ويجيو الجماعات اللي الكاميونات يصبوا الزبله حشاكم، ويصبوا المرمى ويمشيوا، ومن بعد هذاك الكل ولا يوسخ ويجيب لنا الحشرات ويجيب لنا الحنوشه ويجيب لنا الواحد يكون حتى من ناموس spécial عندنا. ولا نتمناو ان شاء الله تولي كلها خضار و des bancs يقعدوا عليهم الناس الكبار والصغار ونخرجوا وليداتنا، وتولي en même temps parcours de santé.